اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. طب 16 ديسمبر 2020 1/5/1442 القادم أجمل في بلد الخير والعطاء والنماء السعودية. عاد الشاهي يكون هنا. أخيرا نقول نسأل الله رب العرش العظيم أن يحفظ لنا ملكنا سلمان واسم ولي عهده الأمين، أن يحفظ المملكة العربية السعودية ويحفظ رجال أمننا. أسعدوا أنفسكم أم مرة. سيد